السلام عليكم شباب، شلونكم؟ طيبين شباب؟ اليوم عندنا تفجير package دوري الابطال، وكل اللي اريد من عندك حبي الاشتراك وال like، واكتب لنا ايش طلع لك ب package دوري الابطال. مشاهده ممتعه. بسم الله شباب، اول شيء ندخل هنا. okay شباب، على package نجوم الاسبوع. طبعا شباب، من package نجوم الاسبوع شباب شو نريد؟ نريد بيدري. تمام يا ولد، نسوي لنا ثغرة عضروطية، لا عسى ولا شباب تضبط ويانا ويطلع لنا بيدري. بقية اللاعبين يا ولد ما شباب. بالمناسبة شباب، هذا المهاجم يعتبر اطول مهاجم باللعبة نجوم الاسبوع، طوله مترتين واحد، شنو هاي؟ مترتين وواحد سنتيم. انا اريد الامانة لو هو لو بيدري هذا، لان شنو شباب؟ okay، بالكلات راح يصير خرافي بيدري يا ولد. okay، hole player يا ولد، عندنا hole player، حلو تمام. تضرب بطاقاته، اطلع، خلينا بخارج package مرة. يا الله، بسم الله شباب، اكثر شباب بيدري، ما ابي خضار من جوا شباب، ما ابي خضار. اذا شنو هو؟ يطلع لنا واحد طقاطيه من جوا. من هذا لاعب ارسنال سكيلي هيك يعني. okay، LB سكيلي اسمه شباب. okay، شنو مواصفاته؟ شنو؟ ظهير مهاجم، حلو، يلعب DMF ويلعب CMF، حلو شباب، سريع والله، سرعته صاروخ، حلو حلوة طاقته يا ولد، خفوا الحركة، double touch عنده، دوران سريع، through ball، حلو شباب، طاقاته حلو شباب، يفيدنا هذا يفيدنا. هسه وين نروح شباب؟ نروح على package دوري الابطال شباب، اريد عثمان ديمبلي. okay يلا شباب، نسوي كلاوات ثغرات العيد، حلو، لا عسى ولا شباب نطلع لنا. لو اعرف اصرف 600 coins ذني يا ولد اجيب ديمبلي. يا الله، من هذا مو اخضر من جوا. اذا شي شباب، من سطر الجو فدنو او النص، خذوها قاعدة يا ولد، اذا مو من سطر الجو فدنا او النص سلمني. شو اسمه؟ شكيري، ما شو اسمه. على العموم okay، ليل الفرنسي، تمام، اسامة اسمه، حلو. okay يا شباب، اريد ديمبلي، ديمبلي شباب CF، اول مرة ينزل شباب CF باللعبة، فنحتاج ال CF. حلو، بسم الله، حلو شباب، اخضر من جو، يعني شنو؟ من اول اربعة فوق. تمام، يا الله يا الله يا الله، اروخو، حلو، اروخو يا ولد، اروخو لاعب قوي CB، تمام، ويلعب RB هم كذلك. تمام، اللي بعده من عندنا بعد الشباب؟ okay، اريد ديمبلي، ديمبلي شباب، لو ديمبلي بعد ما اريد. يا الله، ما طلعنا شباب، ماكو اخضر. اذا من الجو يا ولد، اكو لاعب اتلتيكو مدريد اسمه سيميوني، جيفاني سيميوني، هيك شي شباب، لاعب خرافي بك يطلع لنا. okay، اي والله شباب، شو اسمه؟ والله شباب هو هذا يمكن سيميوني بن سيميوني، اي والله شباب شو هو؟ حلو شباب، هذا اللاعب يفيدنا. يلا نسوي ثغرة شباب ونطق، بسم الله. يلا اكثر شباب يطلع عند ديمبلي. يا الله، ديمبلي ديمبلي شباب، ديمبلي اريد 7000 زارت ال package الزرف. بسم الله، روح، صارت 300 coins على ال package. حلو، اخضر من جو. يا الله يا الله، من يطلع لنا يا ولد؟ من يطلع لنا؟ ترام، حلو ترام، بس ما اريد اريد ديمبلي، اريد ديمبلي. okay ديمبلي يا ولد، ديمبلي صدق كذب، هاي شنو؟ نفذ. على العموم يا ولد، ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو، وصلي على محمد وعلى محمد. وشباب اهم شيء ال subscribe وال like وال share، كتبوا لهم تعليقات طلع لكم يا ولد، واهم شيء يا ولد ال like والاشتراك وال share، ودكم تقوم صحة وسلامة وخير. في امان الله.